ايه يا ابني انت هو انتوا صغيرين اللي انتوا بتعملوه دوت؟ فرجنا عليكم الناس. بص انت كده شويه. واو 2 3 ده البيك زون مش الكيدز زون يا ابني. عايز العب في البطاقه شويه يا عم. 2 3 نزلنا عنك الشبكه. انت طلعت بتشرب غرقان وربنا ما نكمل. خلاص والله خلاص. هز يا عم هز. ما لازم اهزكوا على اللي سمعته. ايه يا عم كله بفلوسنا يا عم. ده انتوا هتخلونا بطلها. الله خلاص بطلتها ايه؟ بتطلع الكابتن اللي جوانا. ده انتوا كبتوا امي. يا معلمي ادي الارضيه وادي الحته الكاب وادي النضاره. استنضف لي بقى حته في الرايق عشان راح لنسايبي. انا عايز حته على خضريكه كده. بس الحته دي بوكس فت كده حاجه موت. ايه يا عم الروبش ده؟ انت كده هتنمرني. دي تاخد قميص؟ ده بتاع حجاج دوت. الحته دي طرش بقى. ايه يا عم الجلف ده؟ ده الناس قايله لي ان انت في المنضف. امسك كده. يلا دي في البوف دي بوف. دي هتضرب نار دي. ايه ده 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 ايه ده. انسى الكلام بقول لك ايه؟ ايه وقفتك ده ولا ايه؟ ده بقول لك بص انا هخلص عندنا سايبي وهروح بيه القعده بالليل. يا جدع انت خلي بالك صاحبي هي كلها بالرضا يا عم خد عشان كلها تبقى مرضيه بقى. خلاص بقى الله وسع عليك. ايه الطرش ده؟ ايه رايك؟ لا جامد. بس يعني عشان الصرف والتكليف انا اللي هسوق. مؤاخذة ايه؟ وربك اللي خلقك احنا لو مش في ايد كنت اجننت عليه. كل سنه وانت طيب. وانت طيب اخويا حبيبي. اول ما عرفت انك عايزني كده ما اقدرش استغنى عنك. علمني الغرام. نمسك العقل 5 بامرك يا رب بدون مقاطعه. السنه الجايه زي دلوقتي افطاني محدش هيكويه غيرك. ما هو ملوش طعم العيد طول ما انت عني بعيد.